اللهم سبحني عن الهموم والغموم ووحشة الساد ووسوسة الشيطان. اللهم إني أسألك يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمر يوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا إن بعد الله حكم. وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا ينفع
الظالمين مغفرة ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمر يوم يفر المرء من أخيه وأمي وأبي وصاحبتي وبني لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأسألك الأمان يوم يبد المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلة التي تويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا كلا إنها لظى نزاعة للشوى. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرم العبد إلا المولى. مولاي يا مولى مولاي يا مولى أنت هل يرم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت العزيز
فهل يرهم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرهم المخلوق إلا الخالق. مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الهجير هل يرهم الهجير إلا العظيم. مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا وهل يرم الضيف إلا الكبير. مولاي يا مولاي أنت الغني الفقير وهل يرهم الفقير إلا الغني وهل يرهم الفقير إلا الغني. مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا السائل وهل يرهم السائل إلا المعطي. مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وهل يرهم الميت مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني
وهل يرهم الفاني إلا الباقي. مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل، وهل يرهم الزائل إلا الدائم. مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرهم المرزوق إلا الرازق. مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل، هل يرهم البخيل إلا الجواب. مولاي يا مولاي أنت وهل يرهم المبتلى إلا الوافين. وهل يرهم المبتلى إلا مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير، وهل يرام الصغير إلا الكبير. مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال، فهل يرهم الضال إلا مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم، وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن. مولاي يا أنت السلطان وأنا الممتنى، وهل يرهم الممتخنا إلا السلطان. مولاي أنت الدليل وأنا المتهجر، وهل يرهم المتهجر إلا الدليل.
مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المرغوب وهل يرحم المرغوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر وما الخاشر وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا ارحمني برحمتك وارزقني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والتون والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين بالنبي بعونه رحم الله من قرأ الفاتحة والصلوات.